بعد قصة حب كلش حلوة أثمرت باثنين بنات يجننون، اليوم أعلنت شهد الشمري خبر انفصالها عن زوجها فهد. ب story نشر على الانستغرام وقالت: أعلن انفصالي عن زوجي فهد رسميا بعد 6 سنوات من الزواج، تم الانفصال بكل هدوء والتفاهم، وأتمنى لكل منا التوفيق في حياته القادمة. وكذلك فهد نزل story وقال: اليوم أعلن انتهاء علاقتي بأم أطفال بكل احترام وود متبادل دون أي مشاكل أو خلافات تذكر، وقال: بعض النهايات تكون بداية جديدة. يلا شهودة. ابو جود. عيني انت. اقول تاذيني، تهمل، تبتعد، باقي مكانك كبير. والهسه ذكرك وابتسم من اسمع اي اغنيه. الله. عايفني ليش؟ شبيه من قدمت روحي لك، حب كان مو مني. الله الله الله. تمنيت الله. حبك يستمر، لكن طلع مثل العطر يبهت شوية شوية. الله. وما اعرف شلون تفض، والقلب حار بغيبتك، يشتاق لك لو ينبض. ويا البعد ما تأقلمت، خليتني طول الوقت لو ابكي لو متمرض. الله تدي اكي ما حاولت تلتفت تفتقد حنيتي، مو كنت كل شي الك، لميتك من الهوى وحطيتك بريتي. لا لا، ذاك اللي نطيته الك مو وقتي عافيتي، جا هاي تاليتي، تبتعد بسبب حرصي وانانيتي، تتخلى عني بوقت تعبانة نفسيتي، كل شي امتلكته الك واولها حريتي. ايوه. قول يا العيشت قلبي بألم، يا ما تصون العشرة، ما اريدك ترجع الفضل، بس على الاقل لا تنكره. جايوفي مو قلة عقل، بس انا شغلات الدغش ما عندي بيها خبر. ما يصير كل ساعة انصدم وابدي ويا روحي من الصفر ما بين فترة وفترة. فترة، وكل ما قلت هذا سند يفشل لمن اختبره. الله. انا قبل كنت انقهر من تبقى ناس شوية. وهسه؟ بس هسه تفكيري اختلف. راحة البال من انعزل وانساها للحنية. الله. واسراري خليهن الي، هاي مهمة ها. اسراري خليهن الي. ما خلي اي واحد بعد يعرف الصاير بيه. ان شاء الله ما بيتفسر خير. وخلصت اللحظة الصعبة كافي، وبعد حتى الوفي ما اريد اطب بقلبه. قلبه. واللي يحاول يقترب اضحك له بس ما قربه، وكل من حكى بظهري وطعن سلمته هو وربه. الله لا يسامحه. هاي عكس الوفاء، هاي عكس الوفاء. ايش بيك؟ مرة كبيرة، ايش تريدين منها؟ عيون ابو ناي. سلمات حبيبي. الله يسلمك. من الشخصية العراقية تتمنى تاخذيها صورة؟ شخصية عراقية اتمنى اخذ وياها صورة؟ نعم. بهجة الجبوري. عربية. عربية انا ما اخذ وياها صورة، بس اخذ بعد مرة ومرتين وثلاثة تامر حسني. عالمية؟ عالمية؟ شاكيرا. منو؟ شاكيرا. ايش بيك؟ مرة كبيرة، ايش تريدين منها؟ مرة كبيرة لحقتها، شو تريدين؟ يلا شهودة. ابو جود. عيني انت. اقول تاذيني، تهمل، تبتعد، باقي مكانك كبير. والهسه ذكرك وابتسم من اسمع اي اغنيه. الله. عايفني ليش؟ شبيه من قدمت روحي لك، حب كان مو مني. الله الله الله. تمنيت حبك يستمر، لكن طلع مثل العطر يبهت شوية شوية. الله. وما اعرف شلون تفض، والقلب حار بغيبتك، يشتاق لك لو ينبض. ويا البعد ما تأقلمت، خليتني طول الوقت لو ابكي لو متمرض. الله تديري. بعز مشاكلنا اشوفك ربح عمري. انت المراية اللي ارتب بيها شعري، انت لي حكاية اللي اسكت بيها صبري. من الاخير ارد اختصرها، انت عطري، انت كائن مختلف، انت والوردة صنف، شلون شايل هالقساوة وانت اترف. من ترف، انت وعيونك الي، انت صوت بداخلي، انت ذا محسوب بلوى انا بيك اردبتلي، ممكن بقلبك القاسي تخلي رحمه. ام نايل غالية يا حبيبتي والله. الله عليك. بعد عمري.